شي qualité. راه parc متكون من جميع، فيه 10 المخاد بالعماره نتاعهم، مخاد ديال 90 بالعماره نتاعهم، وفيهم 6 ديال les cale-dos بالعماره نتاعهم، فيهم 10 متر في الميطا، وفيهم 6 متر ديال الخاميه بالعقيق نتاعها ب 2700 درهم، 2700 درهم. اي لا لا، و livraison داخل المغرب وخارج المغرب، livraison في جميع انحاء المغرب، كتوصلك سلعتها لعندك. مرحبا والف مرحبا، ظرف 24 ساعة توصلك. متتبعين قناة أفريشة ياسين، السلام عليكم. نتمنى من الله انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. عارف راسي غبرت عليكم بزاف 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 وطولت عليكم وما بقيت حطيت لكم حتى شي برومو وما بقيتو استفدتوا معنا والو، ولكن الحمد لله كانوا شي مشاكل وقادينا شي حاجة، اللهم لك الحمد. ولكن اليوم جيت وجبت لكم واحد البرومو اللي خطير، برومو ما عمرو حصل هنا عند مفروشات ياسين، ولكن هذه المرة هذه كاين وحاضر وغتستافدوا منه ان شاء الله باذن الله. برومو اللي خطير خطير خطير، pack متكون من جميع، من العمارة من كلشي، غتهزو من عند مفروشات ياسين غتحطو في الصالون ديالك. pack، وركز معايا مزيان، pack غنديرو لكم ثلاثة الانواع ديال البروكار، شي حاجة ديال qualité وزواقه جديدة وغتستافدوا معاها. الزواقه الاولى هي هذه، شفت لي هنا حسين. الزواقه الاولى عندنا الازرق وعندنا الباج وعندنا ال gris، تكونين من trois pièces. هذه هي ورقة الحنة متكونه من trois pièces، حاجة مزيانه. الثمن ديالها 45 درهم، الثمن ديالها 45 درهم، ولكن درت لكم فيها واحد ال pack اللي تقدر الا حسبتي مع راسك كتلقى انك واخد البروكار ب 40 درهم للمتر. كاين في هذا الشكل وعندي في هذا الشكل هذا، عندي تا هو فيه trois pièces وعندي فيه ثلاثة تلوينات، عندي في ال gris وعندي في الباج وعندي في الزرق ديالو، حتى هو trois pièces، حاجة مزيانه. المخدة ديالو بغيتي تجيبها بهذا الشكل هذا كتكون هنايا غغار بهذا الشكل هذا، مخده ديال 90 معروفة الخياطة عندنا حنا، مخده ديال 90. المهم مازال جي ال pack ومازال غتشوف معايا المفاجاة اللي كاينه في هذا ال pack هذا، مفاجاة صراحة كاينه في هذا ال pack، مفاجاة قلت لك ما عمر شي حريفي يدير هذا ال pack هذا الا مفروشات ياسين. المهم ما علينا. وكاين هذا الشكل هذا، الشكل ديال هذه حتى هي ديال ورقة الحنة فيها trois pièces، وعندي هذا الشكل هذا، هذا الشكل هذا حتى هو غادي ندير فيه ال pack. المهم ال pack رجع شوية لورا محسن. ال pack متكون من 10 المخاد، 10 المخاد ديال 90 بالعماره نتاعهم وبالخياطه نتاعهم، وعندنا 10 متر ديال التلميطه، 10 متر ديال التلميطه، وعندنا 6 المخدات décoration بالعماره بالخياطه ب 2700 درهم، ب 2700 درهم، 54000 ريال. ولكن المفاجاة هو انك غادي تاخذ مع هذا ال pack هذا اللي بالخياطه وبالعماره نتاعو، غتاخذ معاه واحد الخاميه اللي فيها 6 متر، 6 متر في ال métrage وبالعقيق نتاعها، غتاخذ 6 متر في الخاميه وبالعقيق نتاعها بهاد les qualités. هي هذه ديال العنكبوت راه معروفة، الثمن ديالها معروف، راه تيدير 55 درهم للمتر. غادي تاخذ معها 6 متر بالعقيق نتاعها، كلشي هادشي كامل ب 54000 ريال، 2700 شي qualité. راه pack متكون من جميع، فيه 10 المخاد بالعماره نتاعهم، مخاد ديال 90 بالعماره نتاعهم، وفيهم 6 ديال les cale-dos بالعماره نتاعهم، فيهم 10 متر في الميطا، وفيهم 6 متر ديال الخاميه بالعقيق نتاعها ب 2700 درهم، 2700 درهم. اي لا لا، و livraison داخل المغرب وخارج المغرب، livraison في جميع انحاء المغرب، كتوصلك سلعتها لعندك. مرحبا والف مرحبا، ظرف 24 ساعة توصلك ال commande ديالك. numéro ديالي اسفل الفيديو، اتصل بيا في الواتساب، عطيني العبار، غادي يكون داكشي ان شاء الله مبريم قاد حتى لعندك. هذا ال pack هذا بالنسبة لل clients اللي كيتقداو من عند مفروشات ياسين داخل المغرب وخارج المغرب، هذوك راه عارفين دايرين فينا الثقة، خدمنا معاهم المرة الاولى والثانية، راه مرحبا والف مرحبا. والناس اللي يلاه غاديين يتعرفوا علينا ويلاه غيعرفونا، راه حنا هذا ال pack حتى هو ديالكم، اتصلوا بينا وجربوا سلعتنا. راه الهضرة اللي كاينه في الفيديو اللي كتقال في الفيديو هي اللي كاينه في الواقع. انا راه كنتواجد في كازا، حي فلاح سوق المسيرة، كازا حي فلاح سوق المسيرة، معروف ياسين المدن، مفروشات ياسين المدن. كنتواجد في الزنقة 17 هنا سوق المسيرة. الناس كاين ديالي راه عارفيني. المهم انا كيف ما كنقول لكم راه livraison داخل المغرب وخارج المغرب. جي حتى لعندنا وشوف بعينيك وتاكد وخذ. مازال كاين les promos ات بزاف، غندير لكم برومو في مفرا ديال تركيا، مازال فيها واحد البرومو اللي خطير. وعندي حتى هنايا هذا حتى هو غندير فيه برومو، راه ديال تركيا، راه كيدير 100 درهم 90 درهم، غنحسب ليه 70 درهم. فيه 3 pièces، كيتخدم 3 pièces، حتى هو راه qualité حاجة زوينة. وعندي هاد الزواقه هذه حتى هي جديدة، يلاه علقتها غير دابا، حتى هي ديال تركيا، حتى هي راه غندير فيها برومو، حتى هو برومو خطير. فيها هاد اللوين، فيها اللون الباج، فيها ال gris، فيها ال ciel، فيها الباج. اجي شوف لي هنا ال ciel وال beige ديالها. وان شاء الله باذن الله كيف ما كنعاودكم دائما ان كتكون خدمة متقونه، خدمة 100%، خدمة ما دايزه الكلام، خدمة ما كاينش بحالها. ما تنساوش تابوناو عندي la chaîne، تابوناو، دعموني ب j'aime. واحد النقطة بغيت نشير ليها، هاد ال pack اللي انا حاطو هذا انا كنتحمل المسؤولية ديال اي واحد، حيت كاين شي ناس واحد الفئة اللي غتهاجمني بطبيعة الحال ب les commentaires وغادي نبداو يسبوا فيا، ولكن انا كنقول لهاد الناس هادو يهديكم الله واتقوا الله، ان هاد السلعة راه كل حر بمالو. انا شاري هاد السلعة، شريتها باش ما بغيت وبغيت نبيعها باش ما بغيت، بغيت ندير les packs فابور، انا بنعطي الناس ما كاينش الاشكال، ولكن انا كنوصل دوك الناس اللي غادي يبداو يهاجمونا في les commentaire ات ويبداو يقولوا شي حاجة اللي ما كايناش. تقاو فينا الله، حنا ما غنعايركم ما غنسبوكم، ولكن حنا هكا، حنا معروفين ب les packs، كنبغيو نفرحوا الناس، كنبغيو نفرحوا ال clients ديالنا بمناسبة واحد العيد كبير اللي جاي. الناس راه باغا تفرش، والله يحسن العون، الانسان مضرور، ولكن حنا شفنا لكم هذا ال pack هذا راه متكون من كل، يعني 10 المخاد، 6 ديال les cale-dos، 10 متر في الميطا، وزائد الخاميه راه 54000 راه ثمن مناسب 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 مناسب.